طلع عنده بنتين؟ بعد كل هالسنين طلع بطاطا عم يكذب علي، بيكذب علي والله العظيم. حسن بأي وقت. لا تقبريني، لا تحكي هيك، سلامة قلبك رنوش. اهدي اهدي شوي تقبريني، فهميني فهميني شو القصة. تخيلي تخيلي ان انا اطلع متجوزة رجال عنده اولاد. بس انت كنتي بتعرفي انه هو متجوز من قبل؟ ايه متجوز، بس مطلق مرته، اما عنده اولاد لا ما بعرف، ما بعرف. هي المعلومة لو بعرفها كان مستحيل مستحيل اتجوزه. طولي بالك رنوشة، طولي بالك. خلص تقبريني خلص، خدي خدي اشربي لك شفة برتقال. ما بدي. لك وشك شلون اصفر، خلصينا. مالي نفس والله مالي نفس. خلص رنوش تقبريني، خدي خدي بس شفة كرمالي. بس يا عمري بس. طب قولي لي وينه مدحت هلا؟ ما بعرف، طلع امبارح بالليل من البيت، ما بعرف وينه. طلعي فيني شو؟ قلقانة عليه ما؟ هبة أنا بحبه كثير لمدحت، بحبه كثير، أصلاً أنا ما بقدر أعيش بلا. بس كمان هذا مو معناته إنه يغشني ويكذب علي بهالطريقة كل هالسنين. بس هو أكيد بوقتها كذب عليكي بس كرمال ما يخسرك ومشان ما تضيعي من إيده. الحب عمره ما كان مبرر للكذب. يا ستي غلطانة، أحياناً اللي بيحب مستعد يعمل أي شيء، ممكن يخدع وممكن يغش وبيكذب كرمال إنه ما يخسر الشخص اللي بيحبه. هبة، أنتي مقتنعة باللي عم بتقوليه؟ ولا بس عم تقولي هيك مشان تواسيني وأسكت؟ رنوش، أنا أكيد مو مع الشيء اللي عمله مدحت، بس كمان ما فيني وقف ضد شخص كذب بس لأنه بيحبك. أنا بنصحك هلأ تروقي وتفكري كتير منيح وتهدي، ولا تضيعي عمرك وانتي عتبانة على شخص عيشك معه أحلى سنين عمرك. المهم هلأ عدي انتي وياه وافهمي منه كل التفاصيل، واعرفي ليش كذب عليكي بعد كل هالسنين. يمكن الزلمة عنده مشكلة، يمكن عنده ظرف خاص، وأكيد أكيد محتاجك توقفي جنبه أكثر من أي وقت تاني. ولو يا رنوش.